تشهد العلاقات بين المغرب والجزائر مرحلة جديدة من التوتر الدبلوماسي، بعد أن حاولت الولايات المتحدة الأمريكية التدخل للقيام بوساطة بين البلدين بهدف تهدئة الأجواء وفتح قنوات حوار مباشر حول القضايا الخلافية، وعلى رأسها ملف الصحراء المغربية الذي يظل محور الخلاف الأساسي. هذه المبادرة الأمريكية جاءت في إطار حرص واشنطن على استقرار منطقة شمال إفريقيا وتعزيز التعاون الأمني والاقتصادي بين دولها، غير أن الموقف المغربي كان حازماً وواضحاً تجاه أي محاولة وساطة لا تراعي سيادته الوطنية. المملكة المغربية أبدت احترامها لأي جهد يسعى إلى إحلال السلم في المنطقة، لكنها أكدت أن الحوار مع الجزائر لن يتم إلا إذا اعترفت هذه الأخيرة بمغربية الصحراء وتوقفت تماماً عن دعم جبهة البوليساريو الانفصالية. فبالنسبة للرباط، لا يمكن لأي وساطة أن تنجح ما لم تستند إلى هذا المبدأ الجوهري الذي يمثل خطاً أحمراً في السياسة المغربية. المغرب يرى أن مبادراته للحكم الذاتي تحت سيادته هي الحل الواقعي والنهائي للنزاع المفتعل، وقد لقيت دعماً متزايداً من دول كبرى ومنظمات دولية. في المقابل، تواصل الجزائر تمسكها بموقفها التقليدي وتدعي أن القضية يجب أن تعالج ضمن أطر الأمم المتحدة، وهو ما تعتبره الرباط تناقضاً مع الواقع ومع الاعترافات الدولية المتزايدة بسيادة المغرب على أقاليمها الجنوبية. ويجمع المراقبون على أن الموقف المغربي يعكس وضوحاً في الرؤية وثقة في شرعية قضيته الوطنية، كما يظهر تصميم المملكة على الدفاع عن وحدتها الترابية بكل الوسائل السياسية والدبلوماسية. فالمغرب لا يرفض الحوار، لكنه يصر على أن أي مفاوضات أو وساطة لا يمكن أن تكون ذات معنى ما لم تبنى على أساس احترام سيادتها الكاملة على الصحراء المغربية ووقف دعم الكيان الوهمي الذي يهدد الأمن والاستقرار في المنطقة المغاربية.